شويه ديال الكرامه من خلال هذه المهزله اللي كانت في الفيلم. لا هو كيبان بان كاين صعوبه في اتخاذ القرار. هذا الحل الوسط باغا توصل ليه لاكاف بكل شيء يكون راضي، كل الاطراف تكون راضيه على هذا القرار. لان علاش باغا كتشوف ان ما يمكنش تشتت لاكاف القرار اللي ماشي منصف. الا خذوا قرار من غير تعاد المقابله راه اهانه للمغرب واهانه للقانون. لان هذه المعطيات اللي ظهر عليها القجع فيه مساله واضحه وملموسه وكتضرب القانون في الصلب ديالو. ثانيا الجانب التونسي بالنسبه لي كماء الوجه. علاش الا خديتي قرار وجردتيه من اللقب، وكيفاش تعطيتي لك وجردتيه في بعد 3 ايام ولا يومين. ولكن لاكاف الا ما خداتش قرار فيه توافق وفيه نوع ما حفظ الوجه للجميع، فمستقبلا غتفتح واحد المجال اللي كل واحد يقلب على راسه. كل واحد غيدير الميليشيا ديالو. المشكله اللي كاينه في لاكاف دابا، هاد الناس اللي كاينين في لاكاف اللي كاينين دابا راه الوحيد اللي جديد فيهم هو القجع. شافوا واحد جديد داخل قوي كيضارب مع ضرب مع ايفانتينو، ضرب مع فيفا وحيد اكبر رئيس داز في التاريخ ديال ما نساوش ربح الكاف في العالم كاع 88 لو فولو غدو بغدا عرفتي باش تجي تفيق الصباح وتحيد وي وكيدير كلشي باش يبقى ويلي كلشي باش يبقى. عيسى حياته كان هو اللي كيحكم في الكره وعنده كان البالون في 80 عام وكانوا غير يجبدوا سميتو كانوا كيقفقفوا. يجي القجع ويحيدوا ويسوقوا راه فينا هو فينا. الوغ جا جديد داخل سخون، عارفينه بانه واحد السيد معقول كرشو خاويه، عنده الامكانيه، عنده الدعم، غادي في واحد الخطه. صاحب جلال دار واحد الخطه ديال الرجوع بقوه لافريقيا، شدها ترجمها على ارض الواقع، استفد منها. الوغ في حد ذاته هاد الناس هادو كلهم كاينين شي وحدين اللي ما باغينش، راه حنا عارفين بان كلشي مع المغرب وكيحب المغرب وداك الشيء، ولكن القجع كشخص هذا غيسوقنا كامل، هذا غنديروا عليه كومبلو. وكاين دابا اللي باغي يستغل هذه الفرصه باش يدبر على راسو شويه شونطاج يدبر على راسو ويدير. اما فاش كتجي تشوف العلاقات مع التوانسه ولا مع المصريين ولا مع المصريين، حنا دينا لهم كوب دافريك، دينا لهم هاكو، كنظن بانه مصلحتنا بثلاثه سورتو تونس المغرب ومصر انهم قاموا متحدين ضد الاخرين، قوه في المنطقه. ولكن كما قال عادل، ردود الفعل ديال جنوب افريقيا كانت مدينه للمغرب في التصويت ديال كاس افريقيا. لان المغرب في نظرهم وفي التقارير الصحفيه كلها كتقول ما داخلينش باش نديروا الفساد ونعبتوا. شوف باش نتفاهموا، حنا ما داخلينش باش نصلحوا، حنا باغيين باش نستافدوا. الاصلاح الله ما عمرك غتلقى اصلاح، حيت دائما الكره هي سياسه مبنيه على علاقات، مبنيه على السياسه. اللي بغى يصلح يمشي يصلح دارو، يصلح ولادو، يصلح الجامعه ديالو، يصلح تيراناتو. حنا داخلين باش نستافدوا. هادشي ديال العقليه اللي خصنا نخدموا بها، لان التوانسه ما كيديروش اصلاح، كيديروا استفاده. المصريين يديروا استفاده، الكاميرون استفاده، نيجيريا استفاده. حنا المغرب خصنا نبدلوا العقليه ديالنا. هذاك الشيء ديال المحبه والاخوه ولا واخا نشوفوا ولا حنا المصلحه ديال كره اما سيدي المصلحه ديالنا اش هذاك الشيء ديال مصلحه كره القدم افريقيه وحق نزيدوا مع افريقيا. اللي بغى يزيد حنا سيدي حنا خصنا نبدلوا العقليه ديالنا. التوانسه باش قويين، انك تلقى التوانسه كاملين صحافه الناس كلهم ولكن عادي هنا خدمونا قبل ما يخدمونا على برا. لا واحد القضيه بداو الخدمه من الداخل هنايا. ولكن انا ما كنتمناش المغرب ولا الجامعه في المغرب ولا شي فرقه في المغرب دير ترجي. بيان سور مؤسف. حيت حنا سي محمد حنا ما عندناش شي فرقه بحال الترجي، هذا واقع. واش عندنا حنا فرقه وبالله عليك في القوه وفي العلاقات ما عندنا حتى حاجه. هذا الترجي اللي مؤسس مستفدت من الريال، هي ما تبان عليك تقوات حاجه باش دير هذه الممارسات. هذا هو الغريب. شيبوب وراه كان كيجلس فونتوش، الاربيط كيقول هبط كيهبط، الاربيط كيقول هبط كيهبط، صفر كيصفر، كيحكم بالعلال. عندهم امكانيات باش يربحوا من ناحيه يربحوا لا الممارسات هذه. وباش عجبك سليم شيبوب فاش تهضروا معاه وداروا معاه السجون قال له ما افتخر
نقول لكم شي حاجه ما عارفينهاش. من المريخ كما هضروا راك كيما داز عند كريم من المريخ خرج ترفع. راه هادشي اللي كنقول لكم راه هو اللي كاين وانتم عارفينه. حنا بالقوه ديالنا كنا كنمشيو باش نخدموا تونس، جاهم من الاخر. وكيف المصريين كيف راهو كيف ابو رضا كيف كل شيء كيمشي باش يخدم بلادهم. القجع دابا الا جا شي واحد في المصلحه ديال المغرب وجا شي واحد غيسوقو، كل واحد غيسوق داك الشيء اللي غيخدم على بلادو. الا كنت انا غنطلع للمكتب التنفيذي باش نصلح كره القدم الافريقيه ولا باش ندير زوين مع مصر ولا سير سيدي صلح راسك قد راسك. قال لك اصلح حوايجو واصلح حوايجو هذا اللي ما كنمشيش. شوف اللي واقعي خصنا نعرفوه الان. هذه هذا واحد الامتحان ديال شكون قادر، شكون قوي، شكون عنده علاقات. الى اي حاجه ولا اي قرار من غير الترجي بطل هو انتصار واضح. غير ان الوداد تعاود الماتش ولا اي قرار اخر لصالح الترجي، فهذا يعني ان التوانسه صحاح بالعلاقات ديالهم وبالفلوس ديالهم. الشماوي كيعرف اش كيدير، عنده الفلوس 36 عام هو في الكاف. الحكام مندوبين هادو ديالو رباهم على يديه، خصنا نعرفوه. رئيس اللجنه اللي هي مهمه بالاتحاد الافريقي على التقليد دايرين اللي تما كل شيء. ما من الاشياء اللي كتسرب الان من المؤتمر كاين، وهذه في التفاعلات في التحالفات اللي كاينه. نشكر واحد الصديق اللي صيفط لي واحد الخبر دابا كيقول لك الاتحاد الاثيوبي كيطالب باتخاذ عقوبات زجريه ضد فوزي القجع. علاش؟ اللي قال لان هو تهجم على الحكم تيسيما في مباراه اسكندريه بركان والزمالك. يلا هو فرق بالله. دابا الاتحاد الاثيوبي في المؤتمر ديال لاكاف كيطالب يقدر يكون توافق بين المغاربه والتوانسه ضد الكاف. هذا راه هو حل. دابا هذا الفيلم هذا كله توافقات وكله سيناريوهات اللي حتى واحد ولكن عادل هذا الشيء اللي وقع راه التوانسه. وانا كنبغي دائما نفصل بين الترجي والتوانسه لان كما راه قلت في الاول ان التوانسه ضحايا ديال الترجي بوحدهم ومعهم الاتحاد التونسي. فالاتحاد التونسي هذاك الشيء اللي دار كله راه يخدموا لصالحه. بيان سور لانه هو استعمل لاكاف لصالحه تونس. دابا كيفاش غيجي معاك هو ضد لاكاف؟ هو راه هذا الشيء دارو باش يخدم راسو، فهمتي؟ فدائما خصنا نكون واحد القضيه صحيح ان المستقبل ولا الواقع ولا القرارات هي لصالح القوي، ولكن خصنا ندفعوا في اتجاه ان راه الوقت اللي مشينا وغلبنا لاكاف في الطاس وحيدنا راه كلشي صفق لينا وقالوا فوالا المغرب. وهذه الاصوات اللي خصنا نبقاو ندافعوا عليها. راه كاين دابا علاش هذه المصالح انيه وغير ضرب. لو مينيموم فاش كتجي تريح كتجي تقول اجي لا انا شوي ناقص. لو مينيموم اللي تقدر ديرو لاكاف لا لينا لا التوانسه هو تعاود الماتش. هذا لو مينيموم اقل حاجه هو انها حنا دابا المشكل الا انت مشيتي قلتي الناصري غنعاودوا لك الماتش واش غيقبل تعاود لي غير الماتش؟ هادو العام راه تقنعهم راه اكبر معكس في العالم واش غتقبلوا انه تعاود ليه الماتش؟ ماشي تعاود عادي ما يتلعب ماتش واحد تيران يتقالوا لنا الماتش هذا هو السؤال. واش بعدا حنا واش الناصري غيقبل انه تعاود ليه الماتش؟ ها واحد. واش التوانسه غيقبلوا انه يعاودوا معك الماتش وهما ديجا هزوتكم؟ راه في حد ذاته لو مينيموم صعيب لينا وليهم. هذا لو مينيموم ان غادي تجي تقول خويا هذا الفيلم هذا انا تحملت مسؤوليتي. انا الترجي التونسي وبين الكاف، لان حتى في التدخل ديال سعيد الناصري فاش كان في بطل الملعب فكان جا عنده الرئيس ديال الترجي التونسي المدير كيتكلم معاه قال لي ما عنديش معاك مشكل، انا عندي مشكل مع لاكاف. وهذه ما تقبلهاش الرئيس ديال الترجي التونسي. وهنا كيبان بان كانت مؤامره بين الترجي التونسي وبين لاكاف. شو انا هذه القضيه ديال المؤامره بين الترجي والكاف صعيبه، حتى في الحل ما صعيبه، لان احمد بجميع لي ديفو ديالو امبوسيبل يتحالف مع شي واحد من غيرنا. ولكن حنا كيقول كان لافار وعندنا له كاين لافار حيت حنا كذبوا عليه. انا ما نظنش بان احمد غيكون عارف بان لافار ما كايناش وغيسكت. ما نظنش لان الا سكت خصو الغد لين كان يحط الاستقاله ديالو ويمشي في حاله. هذا لو مينيموم. ما نظنش بان احمد كان كيقول بان راه الماتش غيبدا بلافار. ما كنظنش غيكون عارف 100% وبناء على المعرفه ديالو